السلام عليكم خاوتي، صباحكم كامل لاباس. مرحبا بكم معنا في فيديو جديد و réaction جديدة كالعادة. خاوتي قبل ما نبدا هذا الفيديو ما تنساوش تابوني في la chaîne YouTube، ديروا j'aime في هذا الفيديو، خلينا نوصلوا chaîne تاعنا 1000 متابع. فيديو كليب تاع اليوم réaction العرب. الفيديو كليب تاع اليوم ماشي réaction ماشي راب. الفيديو كليب تاع اليوم حبيت نشكر خويا شريف من المغرب اللي هبط فيديو كليب اليوم. Vraiment الفيديو كليب تاعك عجبني خويا، يعطيك الصحة. Pourtant débutant في ال domaine ذاك اللي درتو اليوم، يعطيك الصحة خويا، برافو. حبيت نشارك هذا الفيديو تاعي في la chaîne تاعي. ها هو الفيديو تاع خونا شريف خاوتي. ساهل شكون كدير فيديوهات، ولكن صعيب تكون يوتيوبر، خاص تكون مدوز كما خلاوها شايفين. عطية العصير. بديت من والو دارت بزاف، بديت تليفون سيت في كاميرا، كانوا كيسحبوني غير عرباز، دابا وليت قدوة للفاميلا. كيفاش نبدا وكيفاش غنسالي، هذا سؤال ديما كاين في بالي. تحية لل fans اللي كاع ما كينساوني، كل ال haters اللي كاع ما بغاوني، انا غادي في طريقي كاع ما غادي نفراني، ما غاديش نحبس تحقق احلامي. صاحبي غير سمعني دابا تعقل على كلامي، دابا غادي نجاوبكم على سؤالي. كيفاش بديت غير بوحدي في البيت، كانت عندي العزيمة باش كسيريت، بديت بالقدام والله ما فرانيت، الدسفع ديالي وكاع البراغيت. Oh shit oh shit، بديت من والو دارت بزاف، بديت تليفون سيت في كاميرا، كانوا كيسحبوني غير عرباز، دابا وليت قدوة للفاميلا. كيفاش نبدا كيفاش غنسالي، هذا سؤال ديما كاين في بالي. الا كان حلم بغيتو كاع ما يسالي، ولا كانت حقيقة عايش معايا الثواني. صاحبي غير سمعني راه المغرب كاع ما عطاني. حيد حيد عليا هادشي صاحبي، عطينا الشي الاخر اصاحبي. oui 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 yeah yeah، ربحت حب الناس ماشي البنات، ما لحفتش الكابا الميخيات، عمرني ما فكرت نطلع في كلاشات، راكم كثرتو بحال الدعايات. لا بغيتي يعرفوك في المغرب ساهله، كلاشي فضاح بكيها، انت بالزربه تشهرتي، واشتي ها انت تزرفتي. مستقبلي باني على قرايتي، مدينتي كاع ما عطاتني، يوتيوب شوية حمقاتني، tendance كاع ما بغاتني. شريف الى الامام خدام ما مسوقش للعالم، باغي نحقق شوية د الاحلام. Tendance فضائيات حكمت في العالم، youtubers عيشتهم في الالم، خوتي سالا هاد الكلام. Voilà خاوتي، كان هذا هو الفيديو تاع خونا اليوتيوبر شريف من المغرب. يعطيك الصحة خويا، bravo bravo bravo. الفيديو كليب كان fort fort fort، عجبني انا personnellement، عجبني الفيديو كليب نتاعك. يعطيك الصحة، bravo bravo خويا. الجزائر والمغرب toujours خاوة خاوة، toujours خاوة خاوة. وانتم خاوتي ما تنساوش تابوني في la chaîne YouTube تاعنا في هذا la vidéo، خلونا نوصلوا تاعنا متابع. سلام.